حصل تاني؟ بتجروا ورا بعض ليه؟ تعالي يا حنين. في ايه اللي حصل؟ يا بابا ما عملتش حاجة، هي اللي بتطلبني. هو انا مش قلت لك قبل كده ما تمديش ايدك على اختك خالص؟ معلش يا بابا مش هتتكرر تاني. كل مره بتقولي لي مش هكررها وبرضه بتكرريها. عشان خاطر يا بابا آخر مرة مش هتتكرر تاني. بقول لك ايه، الكلمه دي بتعصبني، المرة دي آخر مرة. وبرضه دي كمان بتعصبني. خلاص آخر مرة ولا يا بابا. برضه أصلا يا بابا مش هتتكرر. انا نفسي تعقلي، مش كل حاجه تاخديها بهزار واستهتار. حاضر حاضر. انت ذكيه يا هنا وجواكي حاجه حلوه. ايه ده انت عرفت ازاي؟ انا لسه واكل رز بلبن. انت ما فيش منك فايده. خلاص اخر مرة ولا يا بابا. برضه طب هو ايه طيب؟ انا مش عايزك تنطقي خالص. انا نفسي تعقلي، فكري بدماغك. انت ما بترديش عليا ليه؟ ما بترديش ليه؟ يا بابا انت قلت لي ما تنطقيش. يا بنتي حرام عليكي، كل يوم حالتك بتسوء عن اللي قبله. ايه ده ما طلع لي رخصة يا بابا. نطلع لها رخصه؟